الجوكر وعراري والجماعة الواعرة، يا وصباح واعرة، عشية الليلة واعرة، والهربة واعرة، قالوا واعرة يا واعرة، كي تجي الضربة واعرة بدات وكملت منك بالوعرة. السلام عليكم. الحلقة تاع اليوم déjà بدات واعرة، تما vraiment واعرة هاد الحلقة، و l'invitée تاع اليوم نحبوها نموتوا عليها، جاية صغيرة هكذا وهايله. عتيقه طوبال راهي دوكا مع ريم غزالي، وفي بالها راهي في émission تاع ريم مع النجوم. عتيقه اليوم تشوفي نجوم تاع الصح. مساء الخير مشاهدينا، اليوم معنا الفنانة الموهوبة والمحبوبة من الجمهور الجزائري عتيقة طوبال، هي الضيفة تاعي في هذه الحلقة جديدة مع ريم والنجوم. مرحبا بك. بك وهلا ريم غزالي، وانا تاني كنحبك بزاف ونشكرك على الاستضافة، وماشي غير انا نجوم، انت تاني نجم من النجوم. الله يحفظك، merci beaucoup عتيقه، راني نقولها لك من قلبي، وعلى بالك نحبك بزاف، sinon ما نبكرش الصباح ونجي عندك. الله يحفظك، merci beaucoup عتيقه. انا je suis très contente اليوم راكي معايا في البرنامج تاعي. رانا نجولوا في شوارع العاصمة الجزائرية، رانا مع عتيقه راح نجوزوا معاها نهار كامل باش نشوفوا كيفاش تحضر المسلسلات تاعها رمضان الجاي. bien sûr عتيقه من النجوم اللي سناوهم من رمضان لرمضان، وحتى نهضروا علاش les productions كاين غير في رمضان وماشي في العام. القطايف والقلب اللوز حنا هما. الشربه والزلابيه، الشربه والبوراك والقطايف والقلب اللوز حنا هما من رمضان لرمضان، شهر رمضان. دوكا وين حتدينا عتيقه؟ دوكا نروحوا ان شاء الله يا ربي، نروحوا هنايا لل centre باش نروحوا ال centre commercial باش نروحوا نديروا shopping. Voilà، نديروا تسوق مع عتيقه. قعدوا معنا parce que راح نشوفوا واش راح تلبس في المسلسل تاعها الجديد اللي راح تجوزوه في رمضان. تبعونا. منا ايه منا يدخلها هاي. ايه يا اخي شتي قلت لك انا سقيفة طويلة. لا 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 منا. لا لا عاودي حبطينا. ايه عاودي دوري حبطي. Oui voilà، ودخلها التحتانيه. Oui ma chérie oui، هاد الطريق تاعك واعرة حنونه. هادي لازم واحد يروح ليها غير بالعقل، ما لا ما تروشي لحتى واحد. لا لا يا بنتي ماني حابة نزيد نعيش شوية. لا لا الله يطولك في عمرك. يسلمك حنونه. هانيك دخلها منا. واش حكاية السنفور هذا؟ السنفور انا نحب les pompons، و chaque anniversaire يديروا لي des cadeaux mes amis la famille يديروا لي les pompons. هذا شكون هداهولك؟ هذا هدته لي ma petite cousine كانت صغيرة. عايشه في لندن. Qu'est-ce que c'est que ça? كريشة والمرأة في الموت على بالك. Qu'est-ce que c'est que ça? هربوا ولاد الحرام. C'est des voyous. Vas-y روحي روحي شوفي المرأة. لا لا يماش نعاود يولي ليا. لا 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 روحي مسكينة راهي ميتة في الأرض. روحي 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 ضربة كبيرة. مدام مدام طلعي للسيارة. بصح خويا طلعي للسيارة. اسمح لي خويا بصح وثائق سيارة. خويا اسمح لي معليش، انا tournage حنايا ومعايا فنانة هذه عتيقه طوبال. معليش دوكا ماشي هذه هي tournage ثاني هذه المراة. لا لا ماشي خلاص طفي لي الكاميرا، طفي الكاميرا صح. اعطيني وثائق السيارة. طوبال عتيقه. اسمح لي خويا بلا هي artiste راهي معايا tournage، انا في émission تاعي وال fourgon ما قدرش يدخل منا، تما نروح نجيب les autorisations ما عنديش champ هنا. مدام شوفي انا المهم conducteur ما يروحش، دوك انت يا روحي جيبي واش تحبي، انا المهم نقعد مع ال conducteur. دوك نولي عتيقه. طفي لي مات الكاميرا صح. C'est bon c'est bon طافية. مصطفى متنقل اوراس حول. هاي عندي هنا حادث مرور جسماني، مرتكب الحادث هاي معايا لهنايا لقينا عليها القبض، طوبال عتيقه. شباب. اهدر وحادث. طوبال عتيقه، من فضلك ارسل مصطفى ستة متنقل باش يحولها. اش بيك؟ هاد المرا سرقوها مسكينه، les voyous كريساوها كريساوها. مدام، المرا لقيناها تحت ال pare-chocs تاعك وسمعنا ال frein من تحت. سمي بالشيطان يا راجل، وانت كون جيت تخدم خدمتك راك واقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي تعس، ما تروحش ترقد دير la sieste وبعد تجي تا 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 تا. تعرف عقول كيما انت تجي حادث حادث، وراه الحادث؟ حادث انا درتو. مدام، احترمي نفسك، احترمي نفسك، راني ندير في خدمتي، راني قلت لك. لو كان جيت دير خدمتك توقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي، ماشي المرا مسكينة يسرقوها، سرقوا لها ساكها وكريساوها. كون ما جاش هذاك مسكين باتمان. شكون جا؟ هذاك باتمان هو اللي سلكها، زوغو. علاش مدام؟ راني شميت الريحة. مصطفى ستة اوراس حول. زوغو باتمان جداها. نعلمك برك باللي مرتكب الحادثة ولا هنايا وراه يسوق en état d'ivresse، يعني كان متناول مهلوسات. لا لا، توصلك انت راك في l'état d'ivresse، ماشي انايا، انا راني في القانون، فهمت؟ راقدين دايرين la sieste، ما تخدموا ما تندبوا، تدوا الشهرية باطل. مدام، مانيش راح ندير عليك parce que ما كيش في عقلك. انا عقلي خير من عقلك، انت اللي راك مدروكي ما راكش في عقلك، فهمت؟ تا ما يعرفش اسمو، ما يعرفش يكتبو، يدير ليه état d'ivresse، état الودن، تعرف انت état d'ivresse، état d'ivresse، والله العظيم. مصطفى ستة اوراس عجل. واش يعجل هذا؟ هذاك باتمان مسكين هو اللي سلكها، المرا كريسيا، انا فريني. عبالك بلي انتم الممثلين دائما هكذا ياك، تمدوا زعما تمدوا l'exemple في التلفزيون وتدحسوا في الناس. احترم روحك، الممثلين قدرهم. هاو جا مسكين، هاوليك هذا اللي سلك المرا، هذا هو، هذا نتايا باتمان، هذا هو باتمان زوغو. هذا هو اللي سلكها. هذا هو مسكين، هذا انا تحسها. يعطيك الصحة يا ريم، لقيت مليح 8 تاع الصباح. ماشي غير انا وشمسو. وشمسو على كيتي والريح. عقلتي ولا ما عقلتيش؟ ولا كنتي إيه، هذا واسمو. ايوا ça va هادي. والله خير لاباس. درنا لك الواعره. إيه، حكمتوني بالواعرة. حكمناك بالوعره. يعطيكم الصحة. واش تقولي للمشاهدين؟ نقولوا بالمشاهدين الكرام لما يتفرجوا فينا في الشاشة بمناسبة شهر رمضان، نقول لهم ان شاء الله تجوزوا رمضان bien ورمضان كريم ان شاء الله. وهاي لك المرة ما صرا لها والو. لاباس عليها، نضل نحكي نعاود. لو كنتي بتبطحتي في النص ما صرالك والو. يعطيكم الصحة ونشكر كاع l'équipe technique، ونقول لهم المشاهدين الكرام كونوا في الموعد ان شاء الله. لا لا، merci. ميرسي، يعطيك الصحة ريم. قلتي لي يا بنتي على 8 تاع الصباح وانا ما نوضش، قالت لي جري جري جري.